السلام عليكم حبايبي، كل سنة وانتم طيبين. ربنا ان شاء الله بإذن الله يجعلها سنة سعيدة علينا وعليكم وعلى الجميع ان شاء الله بخير وسعادة. عملنا لكم النهاردة بابا نويل، وعملنا الايس مان وشجرة الكريسماس عشان ولادنا شبطانين بقى فيها من بره، فقلنا نعملها ونصنعها بايدينا. والهدايا وعربية الهدايا بتاعت بابا نويل والبلالين. ده حبايبي الايس مان. تعمل بطريقة سهلة وبسيطة. كل ده حبايبي هعمله لكم واحد واحد، وعشان افرجكم التفاصيل وتعملوا ازاي. ودي شجرة الكريسماس. اتعملت بالفوم جليتر. وده بابا نويل. وكل سنة وانتم طيبين. بص يا حبايبي، الفكرة مش مجرد ان احنا نحتفل برأس السنة ولا نحتفل مثلا بالاعياد، لا، الفكرة ان ولادنا هم ما بيشوفوا الحاجات دي بره في الشارع هم بيحبوا ان هم عايزين بيسألوا عليها، عايزين يشتروها. احنا هنقول لهم ايه؟ لا، احنا نصنعها بايديهم. الفكرة ان احنا عايزين ننمي في ولادنا الموهبة، ننمي فيهم حتة ان هم يعملوا الحاجة بايديهم، حتة ان هم يصنعوا. الحتة دي يا جماعة الحس الفني احنا عايزين نزرعه في ولادنا، مش مجرد ان احنا بس لا نحتفل، لا لا لا، احنا عايزين نصنع. يعني انا البنوتة الصغننة هي اللي عملت الشجرة، وهي اللي زوقتها بايديها، وهي اللي ساعدتني، وهي اللي عملت. كانت نفسها تعمل كله ايسمان، قلت لها لا، انا هعمل لك وانت تساعدي. حبت الموضوع، البنت حبت انها تشتغل، حبت الفن. يعني احنا عايزين ولادنا نعلمهم حاجة يا جماعة، نعلمهم الفن، نزرع فيهم حتة الحس الفني. عايزين نزرع فيهم حتة ان هم يشتغلوا بايديهم، يصنعوا كل حاجة بايديهم، مش احنا بقى او نشتري لا، مجرد ان احنا لقينا حاجة نشتريها لهم جاهزة. لا لا لا، احنا عايزين كل حاجة يعملوها بايديهم. يا جماعة، مش الفرحة ان هو رأس السنة ولا لا لا، الفرحة ان هم بيصنعوا الحاجة بايديهم. دي الفكرة. هي دي الفكرة، ان احنا نصنع بايدينا، نخلي ولادنا الصغيرين يصنعوا. زي برضو ما عملنا عروس المولد، برضو البنوتة قعدت تعمل فيها
وتشتغل فيها. يعني هي البنوتة الصغننة هي اللي عملت الحاجات الحلوة الجميلة دي، وطبعا انا بشجعها.